اليوم الجمعة مشات مي نعيمه وراجلها باش يزوروا بنتهم مريم. كتقول نعيمه ملي مشيت تقريبا خرجوا شي 4 ديال الناس وسبقتهم مريم بنتي، غير شفتها ترمات عليا وحطات راسها عليا وكتبكي، وانا نقول ليها شوفي يا بنتي مسحي دموعك وهزي راسك، انت ما داخلاش على شرف وعلى خيانة ولا على سرقه، انت دخلتي ظلم وعدوان وغتخرجي بالشرف ديالك وهازه راسك الفوق. وكتقول بلي صحتها مزيانه غير لونها اللي مبدل شوية، ولكن رضيع زياد تبدل وضعاف على كيف كان. وكتقول ملي دخلوا يمكن حيت كاين البشر كتير الدري بقى غير مصدوم وما عرفهمش. وفاطمة الزهراء بنتها ما بغاتش ترجع معاهم، كتقول ما نمشيوش ونخليو ماما مريم، خاصنا نديوها معانا. وكتقول امي نعيمه المتتبعين ديال مريم باش يدعيو معاها ويساندوها وما ينساوهاش في هاد المحنة، ويطلبوا الله انها تخرج على خير وبخير لوليداتها وبصحه مزيانه. وهذا الشيء اللي كاين. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، قصة جديدة ان شاء الله. شكرا لكم وما تنساوش.